الفيديو ده مش هبطل اعمله لكم حقيقي. هو فيديو عن الحجاب. ليه انا مثلا مش من البنات اللي كل ما تتشير شويه آه تقلع حجابها؟ وهل نستبعد اي بنت؟ انا ما بنتقدش والله اي حد ولا ليا دعوه باي حد، بس دايما الانسان لما بيلاقي نجاح في حياته بيبقى عايز يظهر احسن ما فيه بحيث ان هو يعجب الجمهور. بس انا لا اعتقد ان الناس المحترمه والسويه نفسيا انها بتحب الانسان على مظهره. بالعكس، انا من الناس اللي انا من وجهه نظري كسما انا بشوف نفسي شخصيه كويسه جدا معاكم، ودي شخصيتي في الحقيقه. وكمان انا بطلع بهدوء قدامكم مع ان انا مش هاديه، انا بالعكس ده انا شخصيتي احلى في الحقيقه. واللي مش حاببني انا بحترمه جدا، لان طبيعي ما نتفقش على شخص، ولكن اللي يقدر يتعامل معايا في الحقيقة هو هيحبني جدا، لان انا فعلا من الانسان البسيط جدا، وكل اللي هو بيعمله ان هو يكون مبسوط ويعدي يومه لذيذ. بس نصيحتي ليكم في الفيديو ده، وهفضل اعمله كل شوية عن الحجاب، عشان لو جات لي اي افكار شيطانية مثلا عايزة ارجع خطوة لورا، افتكر ان انا قدوة لبعض الناس، وافتكر ان انتوا بتحبوني بالحجاب وان انتوا بتقلدوني في الصح، فانا مش هرجع خطوة لورا. وانتوا كمان لو اي بنت تفكر في تفكير سلبي اياكي ترجعي خطوه لورا، وافتكري ان شكلك اللي بيقولوا عليه كبير وان جسمك اللي بيقولوا عليه مليان مش مهم. اي كلام من اي شخص انا بيقولوا على نفس الكلام. انا شكلي من غير حاجه صغير، وانا مثلا مش مليانه محدش ليه اي علاقه بمفاتني او الكلام ده كله، غير الراجل اللي هيكون في حياتك اللي هو جوزك، اللي يستحق ان هو يشوف جمالك الداخلي. فسيبك من اي حد يشكك نفسك في جمالك في شكلك، كل الكلام ده عادي. اللي يتكلم يتكلم، هو ما بيستفزوكي عشان يشوفوا الحلو اللي جواكي، بس انتي خليكي اذكى منهم. باي.